دخل لي راجل وقور عنده 65 سنة، بيقول لي أنا عايز أعمل عملية اللحمية. مهم فحصت، بنبص مفيش لحمية. وأنا بفحص كده قلت له اطمن مفيش لحمية بس في حاجات تانية. قال لي ازاي؟ الشخير والاختناق اللي بيجيلي يستحيل ما يكونش سببه لحمية. قلت له لا يا فندم، في أسباب تانية كتير، في مجرى الأنف، في مجرى البلعوم، في منطقة الحنجرة، في منطقة لسان المزمار، في اللسان. كل دي أماكن ممكن تسبب لك شخير. فأنت موضوع التشخيص ده والتدخل سواء بجراحة، بجهاز، بعملية، بأدوية، ده بتسيبه للدكتور. كلمة لحمية دي يا جماعة كلمة شمولية، كلمة عامة الناس بتقولها علشان هو ده المبدأ، ان عندي حتة لحمة في مجرى النفس اشيلها الدنيا بتسلك. يا ريت الامر بهذه البساطة، لكن في مراحل متقدمة من علاج الشخير بنلاقي مشاكل تشريحية اكبر من كده بكتير.